هنعدل مع بعض قطعة مهمة جدا جدا وبتستخدم كتير، ومن مميزاتها انها بتقيس الفولت بكفاءة ودقة عالية جدا. القطعة دي اسمها فولتميتر. القطعة دي عبارة بتقيس عن فولت فقط لا غير، وتمنها 35 جنيه، رخيصة جدا ودقيقة جدا في قياس الفولت، وممكن نستخدمها في عملية شحن البطاريات انها تقيس لنا درجة شحن البطارية بكفاءة عالية. بس المشكلة في القطعة ديت انها بتشتغل من بداية 5 فولت، اقل من 5 فولت ما بتشتغلش. احنا النهاردة هنعدل القطعة دي بحيث ان احنا نخليها تشتغل من نص فولت ولغاية 30 فولت. هي بتشتغل من 4.5 فولت لغاية 30 فولت. احنا بقى هنديها، هي ليها فردتين كهرباء زي ما انتم شايفين، فردة حمراء وفردة سوداء، وفيها ريجوليتور 7805 اللي موجود في البورد قدامكم. القطعة ديت اقل فولت يشغلها هي 5 فولت، مشغلش اقل من كده. النهارده هنفصل القياس بتاعها عن الكهرباء، يعني هنديها ال5 فولت بتاعها وهنخليها تصفر بحيث انها نطلع منها فردة ثالثة نقدر ان احنا نتحسس بيها الكهرباء بتاعتنا، ونقدر ان احنا نخليها تشتغل معانا من نص فولت ومن ربع فولت كمان لو احنا عايزين. هشرح لكم كل حاجة بالتفصيل في الفيديو دوت. الفيديو ده مهم جدا، يا ريت تتابعوا الشرح علشان تستفيدوا منه. زي ما انتم شايفين كده اهوت، انا عندي الاي سي بتاع الدايره، وعندي هنا الريجوليتور اللي هو 7805 اللي بيغذي الاي سي بالفولتيه. زي ما انتم شايفين كده 7805 ده بياخد الكهرباء مباشر من الفرده الحمراء عشان يغذي الدايره بتاعتي ب 5 فولت. المقاومه اللي انتم شايفينها دي مقاومه جسريه صفريه، يعني بتوصل ما بين الفي تي اللي هو المفروض ان انا هستخدمه لقياس الفولت، بس هم هنا شابكينه مع بعض. دي مقاومه صفريه، يعني عاملين زي حته سلكه كوبري كده. فبالتالي انا لو اديت الفولتميتر ده اقل من 5 فولت الشاشه مش هتنور، وبالتالي مش هقدر اقيس اقل من 5 فولت. يعني انا لو اديته اقل من 5 فولت الشاشه مش هتنور، وبالتالي انا مش هقدر اقيس اقل من 5 فولت. انا بقى النهارده هعمل تعديل بحيث ان انا افصل الكهرباء بتاعه تشغيل البورده، نديها ال 5 فولت ثابتين، ونفصل فرد القياس عن البورده بحيث ان انا اقدر اقيس ان شاء الله نص فولت وربع فولت كمان. هنجرب دلوقتي وحده الاظهار. هي دلوقتي شغاله على حجر 9 فولت، الحجر ده 8.8 فولت زي ما انتم شايفين كده اهوت. الحجر ضعيف شوية، هنرجع نركبها تاني في الجراب بتاعها. الشاشة الحمراء دي بتديني غبقان شوية للشاشة علشان خاطر تظهر لي الارقام بوضوح. نجرب تاني. ادي زي ما انتم شايفين كده 8.8 فولت. يبقى الشاشه بتاعتي دلوقتي ظهر لي الفولت اللي داخل 8.8 فولت. طيب لو انا حطيت اديها كهرباء اقل من كده، هديها الاول 12 فولت. ده شاحن 12 فولت 5 امبير. هنجرب كده نشوف القياس. هو انا عندي الفولتميتر ده يقدر يستحمل كهرباء لغاية 30 فولت، من 5 فولت لغاية 30 فولت، او 4.5 لغاية 30 فولت. على 12 فولت 5 امبير. هنبدأ نوصل كده عشان نجرب. انا ليه بجرب لكم؟ عشان اوريكم ان هي وحدة قياس فولتية. زي ما انتم شايفين كده هنوصل الموجب والسالب. انا بحب اشرح كل حاجة بالتفصيل عشان كل حاجة تبقى واضحة. زي ما انتم شايفين كده 12.3 فولت. ده الباور سبلاي بتاعي اللي انا قست بيه الكهرباء اللي خارجة منه. طبعا انا اقدر اقيس عليه بقى 6 فولت و9 فولت زي ما انا عايز. ده حجر 3.8 فولت او 3.7 فولت. ده لين ان
الحجر دوت لاسيوم زي ما انتم شايفين كده اهوت 3.9 و3.8 مش مقوم الفولتميتر. هجيب 2، طبعا الاتنين هيديني حوالي 7 فولت ونص. هنجرب كده كده اشتغل معايا على حجرين، يبقى اقل من كده مش هينور معايا الشاشة. انا حبيت اوضح لكم الصورة عمليا علشان تبقوا فاهمين الفولتميتر ده شغال ازاي. يبقى اقل من 4.5 الفولتميتر ده مش هينور. تمام. دلوقتي بقى هنفك عشان نعدل الفولتميتر بتاعنا ونخليه يشتغل، نطلع له فرد ثالث عشان نخليه يشتغل على فولتية تبدأ حتى من 4 فولت. دي الفردة اللي المفروض ان انا هدخل عليها القياس بتاع الكهرباء بتاعي، بس هم هنا شابكينها بمقاومة زي ما انا قلت لكم في الاول ان مقاومة جسرية عبارة عن زي حتة سلكة مع الكهرباء اللي داخله. فبالتالي انا لما بقلل الكهرباء عن 4 فولت الدايرة بتفصل، فبالتالي مش هيقيس لي اقل من كده. احنا دلوقتي هنفصل المقاومة دي، هنفصل المقاومة ديت علشان خاطر نحرر الفردة اللي هي بتاعت القياس. هنفصلها كده. على فكرة اللي زي دوت بالظبط وبيقيس الفولت مع من نص فولت ومن ربع فولت سعره اكتر من كده واغلى من كده. فاحنا النهارده التعديل دوت هيخلينا احنا نرفع من كفاءة الفولتميتر بتاعنا. هنستفيد منه بقى في ايه؟ في بعد ما نعمل التعديل دوت هنقدر نوصل عليه كهرباء مثلا 5 فولت عن طريق شاحن خارجي يديله 5 فولت يشغل بس الباور عشان الشاشة، وبعد كده ناخد فردة الارضي مع فردة القياس ديت ونقدر نعمله في حاجات كتير جدا، مشاريع كتير جدا، زي مشروع قياس شحن البطاريات. يقدر يقيس لي البطارية من بداية ما بتشتغل 1 فولت ويفضل يديني لغاية القياس البطارية اللي انا بشحنها. طبعا هنا دلوقتي اداني 000 معناها ان مفيش قياس فولت لان انا فصلت المقاومة الجسرية اللي هي كانت بتدي الداخل بتاعها. دلوقتي هنجيب حتة سلكة عشان نوصلها في المدخل الثالث دوت عشان ناخد بقى القياس بتاعنا خارجي بعيد عن الفولت الاساسي اللي كان في الفولتميتر. هنلحم كده حتة السلكة، وده يعتبر المدخل ده هم عاملينه، بس هم كانوا واصلينه بمقاومة جسرية عشان يقفلوه علشان خاطر ايه؟ توفيرا للسعر وهكذا يعني. زي ما انتم شايفين كده انا قفلت الفولتميتر. هنبقى نجيب كده بقى عشان نجرب، هنجيب القاعدة بتاعتنا نثبت عليها الفولتميتر عشان نجرب الفولتميتر بعد ما عدلنا التعديل دوت. طبعا انا هجيب بقى اي باور اشغل عليه الفولتميتر بتاعي، المهم ان يكون الباور اللي هشغل عليه الفولتميتر يكون اكتر من 5 فولت. يعني هبدأ الاحمر والاسود الاساسيين بتوعه، يا اما اديله 5 فولت او 6 او 7 او 10 او 12 زي ما انا عايز، لغايه 30 فولت معايا مفيش مشكله، عشان بس مجرد ان يشغل الدايره ويديني الشاشه تنور. بعد كده هاخد الفردتين، الفرده الارضي مع الفرده اللي انا وصلتها لمدخل القياس اللي هي ديت اللي انا لحمتها دلوقتي مع الارضي، علشان خاطر اقيس بيهم اي بقى بطاريه عندي. هجيب بقى كده بطاريات مختلفه، ناخد بطاريه 3.7 فولت اللي هي ديت ونبدا نقيسها. دي بطاريات جديده مشحونه شحن كويس جدا، طبعا مشحونه فول. دي بتدي معايا 3.8، دي 3.8 فولت، 3.8 فولت. هنشوف واحدة تانية 3.7 فولت. زي ما انتم شايفين كده بيقيس خلاص، هو دلوقتي اصبح ممكن يقيس اي فولت انا عايز اقيسه. ده 4 فولت الحجر دوت. هنجيب حجر صغير 3.8،
نجيب بقى حجر صغير 1.5 فولت، ده 1.5 فولت، وحجر يعني يعتبر يعني نص فاضي او يعني مش جديد، فهتلاقي فيه اقل من 1.5 فولت. هنوصله كده عشان نشوف. ادي 1.2 فولت، ادي التاني بالظبط القياس بتاع الحجر البطارية دوت 1.2 فولت. اذا هنا انا عندي القياس بتاع البطاريات يقدر اقيس من ان شاء الله ربع فولت. هنجيب دلوقتي ادابتر اللي هو ال 12 فولت 5 امبير عشان نقيس برضو ال 12 فولت 5 امبير دوت، نشوف هيدينا كام قياس. هنوصل 12 فولت و3 من 10. فكده انا قست ال 12 فولت، اقدر اقيس البطارية بتاعتي. لو عندي بطارية 12 فولت اقدر اقيس حجر بطارية صغير، اقدر اقيس زي ما انا عايز، عندي من ربع فولت لغاية 30 فولت. ده برضو شاحن بتاع سويتش بتاع انترنت، بيشتغل على 9 فولت نص امبير. هنوصله بالكهرباء ونشوف. ادانا 9.3 فولت. اذا كده انا عندي قياس فولتميتر، اقدر اقيس اي جهد بطارية او شاحن او ادابتر، ممكن استخدمه في مشاريع كتير. ينفعني في شحن البطاريات، ينفعني في متابعة شحن البطاريات، اقدر استخدمه في مشاريع كتير بمنتهى الدقة. وفر عليا كتير، في نفس الوقت ما قيدتش انا بال5 فولت بالتعديل البسيط اللي احنا عملناه مع بعض. ده غير ان وحدة الفولتميتر دي سعرها رخيص 35 جنيه، يعني يعتبر رخيصة جدا ومنتهى البساطة نقدر نعدلها. وزي ما قلت لكم كده اهوت نستفيد منها في مشاريع كتير. من دلوقتي بقى هنبدأ نقيس الفولت بالتدريج واحدة واحدة. زي ما انتم شايفين كده 4 من 10 فولت، 8 من 10 فولت، 12 من 10 فولت، حاجات نسب بسيطة جدا. هنبدأ نطلع كده واحدة واحدة بالتدريج بالفولتية بتاعتنا. زي ما انتم شايفين كده اهوت 5.5 من 10 فولت. هنبدأ ادي كده 1 فولت، 1.4 من 10، 1.5، 1.8، 2 فولت، 2.7، 3 فولت، 3.5، 4.5، 5.8، 6، 7، وهكذا. اذا هو بيقيس دلوقتي من فولت بسيط جدا لاعلى فولت زي ما انتم شايفين، ممكن لغايه 30 فولت كمان. اتمنى ان الفيديو يعجبكم، واتمنى تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس، تكتبوا لي في التعليقات. تحياتي ليكم والف الف شكر، والى اللقاء في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.